محاضرة اليوم بعنوان الحجاب فرضيته وتاريخه مع الشيخ شعيب الحسيني الندوي، وهو من إخوتنا من الهند، من تلامذة المفكر أبي الحسن الندوي رحمه الله تعالى. والشيخ شعيب الدكتور شعيب الحسيني الندوي هو رئيس قسم اللغة العربية والدراسات الإسلامية بكلية حراء مانلغور الهند. فإلى دكتورنا الدكتور شعيب مع محاضرته الحجاب فرضيته وتاريخه، فليتفضل. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإنني أشكر الله سبحانه وتعالى قبل كل شيء على إتاحته هذه الفرصة القيمة لي أن أجلس معكم وأتحدث معكم حول فريضة من فرائض الله سبحانه وتعالى، ألا وهي الحجاب. موضوعنا اليوم الحجاب فرضيته وتاريخه. قبل أن ندخل في الموضوع أو المحاضرة، أشكر البيت الحمصي على تخصيص هذه الجلسة بهذا العنوان الذي أصبح عنوانا أهم في الهند كلها، لأننا نتعرض لحملة شعواء وهجمة شرسة على هذه الفريضة المحكمة والشريعة العادلة من الله سبحانه وتعالى. أيها الإخوة الحضور الميامون، إنني أريد أن أسلط بعض الضوء على المرأة والرجل واللباس قبل أن أدخل في موضوعي الخاص بهذا اليوم. إخوتي الأفاضل، إن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان وخلق زوجين، للإنسان وللمخلوقات الأخرى، ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. هذه فطرة فطر الله عليها الإنسان وغيره من المخلوقات، صنف يشبه في إنسانيته صنفا آخر ويغايره في الميول، ويغايره في الأشكال، ويغايره في الخصائص، ويغايره في المهمات. مغايرة لا تدل إلا على كمال قدرة الله وجمال صنع الله، واتحاد واتفاق ومماثلة لا تدل إلا على كمال قدرة الله وجمال صنع الله. مماثلة في شيء أو من وجه، ومغايرة من وجه، هذا هو جمال الكون. هذا من بين مخلوق واحد صنفان مماثلان ومتغايران، ذلك كمال الله وجمال قدرة الله. أحبابي الأفاضل، إنما خلق الله سبحانه وتعالى المرأة وكرمها كما كرم الرجل، وشرفها كما شرف الرجل، وأعطاها ما عليها للرجل. إن الله سبحانه وتعالى أخبر في غير واحد من المواضع في القرآن الكريم: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. اعلموا أيها الإخوة المستمعون الكرام، إن الرجل والمرأة مثلان في إنسانيتهما وكرامتهما الإنسانية، ومثلان في
تكليفهما بشريعة الله سبحانه وتعالى. الشريعة الموجهة إلى عباد الله المكلفين بها تشمل الرجل والمرأة، وكذلك الثواب والجزاء بالمثل بينهما. قال ربنا تبارك وتعالى في كلامه المجيد: فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، وقال: من عمل منكم صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. إخوتي الأفاضل، إن هذه المماثلة في الإنسانية والجزاء كرامة لكل الإنسان، ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر، لكن هناك فرق، هناك تباين وتفارق وتغاير، ألا إنه في المسؤوليات، إنه في المهمات، إنه في الأعمال التي يكلف بها العباد على اختلاف أصنافها، على اختلاف أصنافهم. إن الرجل يعمل ما لا تعمله المرأة، والمرأة تعمل بفطرتها ما لا يستطيع الرجل أن يعمله. إن نظام الخلق والولادة وحمل الجنين لا يمكن إلا بالمرأة، ونظام التكليف المالي والمؤونة الأسرية لا تلقى إلا على الرجل. ألا إنه النظام العادل، النظام الشامل لكل مقتضيات البشر ومكملات ضرورات الإنسان، النظام الذي يتسامح مع الظروف والأوضاع، ولكنه يصمد على القطعيات والأصول كالثوابت. بعد هذه التوطئة الوجيزة أنا أدخل في موضوعي وفي صميم المحاضرة: الحجاب. قبل أن نأتي إلى فرضية هذه الفريضة من ربنا تبارك وتعالى وما حدث قبلها وبعدها، أو ما يعرض علينا آيات الله سبحانه وتعالى من الأحكام تجاهها، وما يشرح لنا حديث رسولنا صلى الله عليه وسلم من هذا الأمر، أنا أريد أن آتي بالشطر الثاني أولا، ألا وهو التاريخ. أنا أريد أن أربط موضوع تاريخ الحجاب بالموضوع الذي أنا قدمته في المقدمة والتوطئة. من فطرة الله سبحانه وتعالى أن الإنسان يميل صنفه إلى صنفه الآخر، الرجل إلى المرأة والمرأة إلى الرجل، ولكن من كمال وجمال هذا البشر وهذا المخلوق لله سبحانه وتعالى أن يستر بعض جسمه. هذا ليس من العيب في شيء، بل إنه الكمال والجمال أن يلبس الإنسان ما يزين به نفسه ويظهر في المجتمع بشرفه، ويظهر ويعايش إخوته وأسرته وعائلته ومجتمعه بأحسن ما يمكن للمجتمع أن يكون على أساس من الخلق وعلى أساس من الاجتماع.
إنه اللباس الذي يلبسه الإنسان ويستر به عورته. منذ أن خلق الله آدم عليه الصلاة والسلام وخلق معه زوجه حواء عليها السلام، جعل الله لهما لباسا ما يواري به عورتهما، ما يواريان به عورتهما. هذا اللباس لباس نوراني أو لباس مادي كان ما كان. إن كان يدل على شيء فإنما يدل على هذه الفطرة التي فطر الله الناس عليها، اتخاذ اللباس سترا للعورة. لذلك لما انكشفت عورتهما أخذا يخصفان بأوراق الشجر وأخذا يضعانها على عورتهما. فهذا دليل صريح على الفطرة التي فطر الله عليها الإنسان. منذ ذلك الوقت نرى أن الرجل في ملبسته لا يشبه الرجل، كما لا يشبه في خلقته وصورته. لكل شيء ما يزين به مختلفا عن الشيء الآخر الذي يغاير الأول في شكله. هذا أمر بديهي وأمر طبيعي، ولا يتم الكمال للشيء إلا إذا كان مختلفا عن الآخر. فكمال الرجل في ملبسته أو لباسه الخاص به، وكمال المرأة في لباسه الخاص به. والدليل وبالشاهد على ذلك أن الجسم مختلف عن الآخر، الأعضاء تختلف في هيئتها عن الأخرى. إذن الستر طبعا يكون مختلفا. نرى أن ستر الرجل مختلف عن ستر المرأة، لأن مفاتن الجسد للصنف الآخر تختلف باختلاف الصنف. جنس الرجل في ما يجذب المرأة إلى المفاتن يختلف عن المرأة في هيئتها وأعضاء جسدها فيما تجذب الرجل إليها. إذن يثبت أن اختلاف اللباس أمر طبيعي لا محالة، وهذا ليس بعيب ولكنه جمال وكمال فطرة. إننا نرى في التاريخ فيما نعلم من التراث منذ زمن قديم قبل عيسى عليه الصلاة والسلام بآلاف القرون، ما نعلمه من مصر القديمة ومن الشام التليدة ومن العراق الغابرة. إنما نرى من حضاراتها وثقافاتها وتراثها بآثارها القديمة أن هناك نوعا من الحجاب ومن الستر للمرأة زائدا على الرجل. ترى في الحضارة الآشورية وفي مصر الفراعنة وعند البابليين وعند
الإغريقيين ثم الرومان، وقبلها الحضارة الإيرانية، وكذلك في الحضارة الهندية القديمة. الحجاب، وهو ستر الرأس والوجه في بعضها. هذا ما أقوله يمكن لكم أن تراجعوا إليه في البحث عن الحضارات وعن الثقافات القديمة التليدة في المواقع الإلكترونية. لا تجدون الحقائق تثبت ما أقول. إن المرأة تحتجب، إن المرأة تختمر، إن المرأة تضع ثوبا زائدا على جسده من رأسه، على صدره، على عاتقه، وعلى عنقها. المرأة تضع الثوب الزائد عليها على أعضاء جسدها، ما يدل على أن الحجاب كان موجودا في هذه الحضارات والثقافات. تعالوا إلى الديانات. الديانات السماوية من اليهودية والنصرانية والإسلام كلها تتفق شريعة أن هناك حجابا أو خمارا أو سترا للمرأة يختلف عن ستر الرجل. نرى خمارا للمرأة في الكتب من التوراة والإنجيل أيضا. لست هنا لأقدم إليكم النصوص من ذلك، لكني أنا اطلعت عليها وعلى بعضها ما تدل على هذا الأمر. من بين الديانات بعض العصور خلت عن هذه الفطرة، بعض الأقوام تجردت عن هذا اللباس، بعض الملل أذنبت واقترفت محرمات وارتكبت آثاما كبيرة من هذا القبيل أو من هذا الأمر. ويمكن أن نقدم المثال لقوم لوط عليه الصلاة والسلام. إنهم ما ارتكبوا الفاحشة المعتادة، ولكنهم تقدموا واجترأوا على أن يرتكبوا ما يخالف طبيعة البشر، فطرة الإنسان. هذا أيضا مثال ونموذج يمكن أن نقدمه لفشو الفاحشة في قوم حتى يتجاوز الحد الطبيعي. أيها الإخوة، تعالوا إلى الإسلام. وقبل أن نجيء إلى الإسلام وإلى القرآن والحديث، أريد أن أخبركم شيئا ما عن ثقافة العرب، جزيرة العرب بالتحديد. كانت النساء يتوارين بالبرقع واللثام، كما يترشح من قصائد مختلفة للشعراء العرب المتقدمين. أنا أقدم مثالا لشعر عنترة ابن شداد العبسي.
إنه يقول في وصف حبيبته: وكشفت برقعها فأشرق وجهها حتى كأن الليل صبحا مسفرا. كأن المرأة تلبس البرقع وإنه ستر الوجه، اللثام. هذا هو ما أستشهده من هذا البيت. هذا كان موجودا في جاهلية العرب، فلما جاء الإسلام فماذا حكم من جديد؟ هذا هو الموضوع الذي لا بد أن نفهمه. إن المرأة كانت تلبس ما يشرفها ويكرمها ويميزها عن الأخريات من النساء السافلات. المرأة العزيزة الشريفة في جزيرة العرب كانت تلبس من ألبسة متميزة عن ألبسة الرجال، ونوعا من الستر الزائد والحجاب لرأسها ولصدرها ولمواضعها الأخرى كان موجودا. لكن لما جاء الإسلام بحكم الحجاب فكان نوعا آخر من الحجاب قدم، ألا إنه الجلباب الزائد على اللباس العادي للمرأة لتغطية أكثر أعضاء جسدها بهذا الجلباب الزائد عن اللباس والخروج بها. يقول ربنا تبارك وتعالى في سورة الأحزاب: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. في هذه الآية استعمل كلمة الجلباب، والجلباب أيها الإخوة إنه غطاء زائد عن اللباس العادي، ما يوضع على الرأس ويسدل حتى يغطي الصدر والجنوب والوجه والعواتق، العنق أيضا. هذا هو الجلباب، وهذا هو الأمر الذي جاء من الله. وهذه الآية تعرف بآية الحجاب. والحكمة التي ذكرها الله سبحانه وتعالى في هذه الآية إنها ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. يعرفن أنهن شريفات، يعرفن أنهن كريمات، يعرفن أنهن معززات، يعرفن أنهن عفيفات، يعرفن أنهن غير متبرجات، حتى لا يعلو نظر سوء إليهن بوجه من الوجوه، حتى يخشى من إرادة سوء أي مرء مريض القلب. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. آية أخرى نزلت في سورة النور التي سمعنا تلاوة الآيات الأولى لها، التي بدأها الله سبحانه وتعالى بطريقة غريبة عن بدايات سور أخرى: سورة أنزلناها وفرضناها. لم يقل الله سبحانه وتعالى عن أي سورة في القرآن الكريم أنها أنزلها الله وفرضها،
إلا هذه السورة التي يقول ربنا تبارك وتعالى عنها هذا الكلام. الآية 31 من هذه السورة تفصل الستر والحجاب. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن. هذه القطعة للآية أصلا تشريع للستر أو الحجاب للمرأة، وليضربن بخمرهن على جيوبهن، وما قبلها وما بعدها تفصيل وتنويع لأمر الحشمة للمرأة. اختلف العلماء والمفسرون في بيان الآيتين، آية سورة النور وآية سورة الأحزاب، أيهما أقدم نزولا. وهذا الاختلاف قائم على اختلاف غزوتين للنبي صلى الله عليه وسلم أيهما أقدم من الأخرى. إنهما غزوة بني المصطلق أو المريسيع وغزوة الأحزاب أو غزوة الخندق. غزوة الخندق أو غزوة الأحزاب وقعت في السنة 5 للهجرة، وغزوة بني المصطلق وقعت قبل غزوة الأحزاب بسنة، في السنة 4 أو في بداية السنة 5. هذا قول واحد. والقول الآخر أنها وقعت بعد غزوة الأحزاب في السنة 6. وهذا الاختلاف يأتي إلى اختلاف هاتين الآيتين أيهما أقدم. إخوتي الأكارم، أنا أرى وكما رأى كثير من المفسرين والعلماء أن آية الحجاب في سورة الأحزاب أقدم من آية الحجاب في سورة النور، لأن آية الحجاب في سورة الأحزاب أسبق من آية الستر بالحجاب في سورة النور. والدليل على ذلك أن أمنا سيدتنا عائشة الصديقة الطاهرة العفيفة رضي الله تعالى عنها وأرضاها تخبر عن قصة الإفك لها، أن صفوان رضي الله عنه رآها فعرفها لأنه كان يراها قبل حكم الحجاب. إذن قصة الإفك وقعت بعد آية الحجاب. فآية سورة النور متأخرة من آية سورة الأحزاب. هذا ما أريد أن أقول. اعلموا وانظروا أن آية الحجاب في سورة الأحزاب تأتي بحكم للجلباب، أن يضعن النساء يضعن على رؤوسهن جلبابا يسدل حتى يغطي الجنوب ويغطي كثيرا من أعضاء الجسد. ثم تأتي آية سورة النور وتفصل هذا الحكم ببيان نوعية هذا الخمار
درجة إسداله، وكذلك المحارم وغير المحارم، والتفصيل ذوي الأقارب وغيرهم من الرجال الأجانب. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن إلى آخر الآية. تعالوا نقف وقفة يسيرة على إلا ما ظهر منها، لأنه مهم جدا. بهذه الآية إلا ما ظهر منها، ماذا يستثنى من الحجاب أو الستر بهذه الآية؟ اختلفت الأقوال والآراء للصحابة ومن بعدهم من المفسرين من التابعين ومن تبعهم. ماذا يستثنى من هذا إلا ما ظهر منها؟ ما روي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وعبد الله بن عباس رضي الله عنه وغيرهما من كبار الصحابة أن الاستثناء للوجه والكفين. لكن ينشأ سؤال: هل الحجاب ليس للوجه والكفين؟ بينما نرى الأئمة الفقهاء الأربعة وغيرهم من الفقهاء والأصوليين من العلماء يشرعون حجاب الوجه والكفين والقدمين، وكأن الكلمة تتفق، إلا بعض آراء لبعض الأئمة الأحناف أن الوجه والكفين مستثنيات من الحجاب. ومما يدل على أن الوجه من الستر بمعنى الحجاب من داخل أعضاء الحجاب، ما يدل بعض روايات سيدتنا عائشة الصديقة رضي الله عنها أنها كانت تغطي وجهها لما رأت الشباب والرجال أثناء الطواف. وما روي عنها في قصة الإفك أيضا لما رأت صفوان غطت وجهها. وبعد نزول هذه الآيات للحجاب تروي سيدتنا عائشة رضي الله عنها عن قصة نساء الأنصار وتثني عليهن وتخبر أن الآية لما نزلت آية سورة النور وتلا رجال الأنصار على نسائهم بدأن يختمرن بمرطهن، تقول فاعتجرت به. أتت المرأة الأنصارية إلى مرطها فاعتجرت به، شقته وأخذت خمارا منه، كما تقول في رواية أخذنا، يعني نساء الأنصار أخذنا إلى أزوارهن فشققنها فاختمرن بها. هذا لا يعني أن النساء غير الأنصاريات لا يستعملن الخمار، بل كن يستعملن الخمار العادي. أما نساء الأنصار فكن يستعملن ما كان أستر بأكثر، لأن الإزار
يكون بثياب ثخينة ما لا يكون الخمار العادي، فإنهن شققن بحواشي هذا الإزار وجعلنها الخمار. لذلك تقول: فأصبحن وراء النبي صلى الله عليه وسلم للصبح معتجرات كأن على رؤوسهن الغربان. يستعملن الثوب الأسود الغليظ ليكون أستر، المبالغة في متابعة هذا الحكم. منذ ذلك الوقت كل مجتمع شريف كريم يتبع الحجاب ويستر معظم الجسد، ولكن الله سبحانه وتعالى أخبرنا أن اللباس الظاهر لا يمنع المرء من الميول الفاسدة إلا إذا كانت النفس طاهرة. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. غض البصر مع حفظ الفرج منوط. إذا كان الإنسان بميوله وغرائزه اللامحدودة يميل إلى المرأة المحتجبة، فإنه لا يمنعه من ذلك شيء إلا إصلاح النفس وتزكية الباطن. كذلك الأمر للمرأة. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. الآن أنا آتي بعد هذا البيان لفريضة الحجاب من القرآن الكريم والسنة إلى قضية تتعلق بالعصر الراهن. إن مما يفهم خطأ أن الحجاب حجر على قدرة المرأة وكفاءة المرأة وحرية المرأة بتعبير النص، ظلم عليها وإيقافها في بيتها وعدم إعطائها حقها المشروع. هذا في الحقيقة خطأ بمبدئه. لماذا أقول هذا؟ افهموا هذه النكتة اللطيفة الجميلة. إن حكم الحجاب للمرأة حجر على نظر الرجل. إن الله سبحانه وتعالى منع الرجل من الاستمتاع بالنساء، وما منعهن من النظر إلى الرجل الذي لا يستر وجهه أو رأسه. فإذا كان هذا تحديد لحد أحد من البشر فإنه قصر لحد الرجل على المرأة. لذلك نرى أن الذين يهتفون بنعرة حرية المرأة أكثر الناس استخفافا وتحريشا بالنساء، لأنهن يستعملن المرأة لعبة ودمية يلعب بها الرجال في الحوانيت، في المكاتب، وفي الأدوات للرحلة، وفي كل مكان يزينون بهن أمتعتهن ويتلذذن بهن
والمرأة لا تتلذذ بالرجل مثل ذلك. هذا ظلم على المرأة وليس ظلما على الرجل. نعم، إذا كانت المرأة محتجبة والحجاب مشروع والحجاب قانون، فإن الرجل لا يستمتع بالمرأة حرا طليقا. هذا ما يريده الإسلام، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. هذه حكمة الله، أن تكون معززة مشرفة كريمة، لا يستطيع الرجل أن يؤذيها بأي نوع من النظر السيء أو التقدم غير المباح أو التعرض والتحرش لها بأي نوع من الأنواع. إن الرجل لا يتجرأ على أي نوع من التعدي والاعتداء على المرأة. هذه حكمة الحجاب. أيها الإخوة الأفاضل، لا أريد أن أطيل الكلام كثيرا، أما الوقت الذي أنا أوتيته لعلي أنا وصلت إلى منتهاه، ولكني أخيرا أقول إن كل شرع شرعه الله وكل فريضة فرضها الله لا تخلو من حكمة تؤتي أكلها ومصلحة تجدي نفعتها لكل الإنسان اجتماعا وانفرادا. إصلاح الرجل أو إصلاح المرأة بالذات وإصلاح المجتمع بالعام لا يتحقق ولم يتحقق ولن يتحقق إلا بما شرعه الله سبحانه وتعالى. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. الله يعلم ما يتزين به الرجل فيجذب المرأة، وما تتزين به المرأة فتجذب الرجل. لذلك حد حدودا وقيد قيودا وفتح بابا لإشباع الغريزة على سلامتها ونقائها وصفائها بل وجمالها. هذا هو نوع إعجازي لشرع الله سبحانه وتعالى. وأختم كلمتي على دعوة أخواتنا وبناتنا وأمهاتنا إلى الأخذ بهذه الفريضة العظيمة التي لا تكون إلا نفعا لهن قبل أن تكون نفعا للرجل. ثم أنا أختم كلمتي بحديث الرسول صلى الله عليه وسلم الذي أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم فيه عن زمننا كأنه يتكلم عن زماننا ونحن نعايشه. صنفان من أهل النار لم أرهما. يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: صنفان من أهل النار لم أرهما، قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات. انظروا أيها الإخوة، أليس كلا الأمرين متحققين في زماننا؟ الظلم والطغيان من الحكام على الشعوب، والفحش والفحشاء والفاحشة الفاشية في كل مكان. نساء يلبسن لا للستر ولكن للتزيين الزائد، ولكن لإكثار الفتنة، ولكن لزيادة مفاتن الجسد. نساء كاسيات عاريات
أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.